انا قلت نص. طب شو يا زلمة، ما انا راسب بالاول. الله العظيم. اما لك صورة عندي. يلا يلا. اثبت اشوف كيف مبين اصفر بال شو مالك؟ مالكم مصفن. مالكم عليه طيب؟ يقدم لكم ايمن خليفات ازنخ شاب بالكلية. والله ما وزن. وزنخ عندهم وراثة. او الزنخ، ايوه. عندك مراد خصانة. شعرنا الزنخة كنز. طلع طلع بالزنخ شفتوه؟ وين؟ عندك مازن القضاء. القاضي. القاضي sorry. 3905. فالدز برشاوي الاصل، حاليا مع اتلتيكو بلباو. بلتاو. عندك فادي خصاوني. على فكرة قبل ما يروح ويا ريت والله حدا يصورني مثلا. شو قال؟ وبيجينا هون ابراهيم علاونة، اذكى شاب في جامعة اليرموك الابية. شوف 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 الشلاطيط. سعد الله، سعد الله، ما لقيت قايل. انت ما لقيت قايل. ما لقيت. لا لا لا، خربت الصورة، خربت الصورة. اسمع. شفت الزناخة؟ ايوه كان يتزنخ، كان يتزنخ الزنخ. حاسه قرد يا زلمة. حاسه كم. زي العصر. شوف شوف كيف زي العصر. صور. تعال يا زنخ. لا. على الفيسبوك اليوم ما في. كله. وانا بنسال سيدي. صبب هون، صبب هون. صور هون هون في صف. سمعت الضغط. لا من هون، هون بيجي الوزن. عن جد دور مازن، قوم قوم، والسيارة بتطلع نار. لا بتروح. ليش بدك تروح؟ ليش؟ احكي ليش؟ لا يا زلمة تخرب. ايوه ايوه يا مش انا اللي مازن. بسأل الفيديو اللي بكون. ايوه يا مازن، يا مازن. انا مازن. انا قرب. هينا احنا، انا وايمن خليفات. ايمن خليفات خلف يخلف الله عليك. واحنا بيش زوم بيش. اسمع اسمع، بص بص ثنائية، يلا. ضربني هون، ضربني هون. ايه شو شو؟ الصوت احلى، الصوت احلى. مبين انك تاثرت يا ايمن، مبين عليك انك تاثرت. انا بصور، روح روح انا بصور. يلا يلا. عن جد انا دقيقة دقيقة، خلينا عندك اضغط. ايوه ايوه ايوه. لويش دقيقتين يعني؟ ما بسته يا، لازم توصل. اسمع، شو مدقق يعني؟ صور صور مثلا، صوروا انت. هو مع الدخل الطبلة. عشان تبين الصورة. مراد بيطلع تراب. الجنينة بتطلع جنينة. لا لا لا، وين فالدو؟ وين رايح؟ الى بلاد الله الواسعة. حسبت؟ مش حسبتك. حسبتني صح، حسبتني. عشان الشباب بس هيك قدام عيونك. اسمع كلها بتصور بايمن خليفات. لقيناها. وحسبتها. ظليت انظر طاطلها. يلا يلا ابراهيم. ندلة طلع. استنى شوي فادي، شو؟ صور كاميرتي، يلا صور كاميرتك. يلا. شو؟ فادي علاونة. هذا بده بيت هون. السيارة بطل تطلع نار. اسمع، بدي بيت عند مازن اليوم. بيت انا وياك. ايه؟ كان يضرب والله. بدي اروح انا. استنى شوي، وين رايحين نزم؟ ليش؟ مراد، شو حكيت لي قبل شوي؟ بدك بيت عند مازن؟ عند مازن. ليش؟ ليش احسن مثلا؟ هذه يضرب. يلا خلص، كيف خراك كنت؟ ما هو هيك جاي هذا. طب اسمع، شو عكس ياسمين؟ شو عكس ياسمين؟ شو؟ والله لا لعنها يا زلمة، والله لا لعن. امسك امسك. شو بدك تساوي؟ شو؟ لا استنى شوي، استنى شوي. شو حبيبي؟ شو؟ ايوه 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 ضلك زلمة، ضلك زلمة. ايوه ايوه ايوه، بدنا هيك مشاكل. ايوه ايوه، زيح زيح مازن، مازن زيح. وين ضربك؟ وين صوت البوس؟ يلا يا مراد، خرا عليك. خربتها. ما رأيت قايل. ما لقيت قايل صحيح. مراد عارف حبيبي يا بعد كبدي. صح، السلام عليك. عارف مين ما عارف؟ انا عارف. عند دكتور. اسمعوا، لا طول الفيديو 5 دقائق. صح؟ يعني نعتذر منكم. 5 دقائق. والمزلخك عليك. هي سيارة بتطلع نار، البندورة أكلتها. الدودة أكلت البندورة، أو البندورة أكلت الدودة. إيه عطس. ليش صارت العطس؟ كسر. عطس عطس ولا عطس. هاي التوقيع. شو قال لك مازن؟ اعطس. عملت انا اقسم بالله كثير. خلاص يكفي جد والله. يا زلمة الفيديو مفتوح، خلص يلا. والله العظيم. لقطناهم لقطناهم بدون ما يسمعوا بعض طبعا. قال ورا الاقتصاد. اختلوا بعضيهم. هاي عندك كتبي محطوط عليهم اغراض ابصر مين هذول. خذ يا مان. انا حر فيه. خذ مازن، خذ حبيبي. خالي من الكوليسترول او خالي من الحديد. ايوه مثلا خالي من الرصاص. او خالي من العقبة. خالي ابو علي. خالي من الخرا. الخالي على حاله مثلا. حلو حلو. او خالي ابن عم امي. خالي بصير ابن عم ابوي، تعرف هاي الشغلة؟ اسمع خرا. يجوز. كمان نولع سيجارة، صورنا وانا نولع سيجارة. يلا استنى خلينا نولع سيجارة. كذا. تعال تعال. استنى فينا. تعالوا ايمن ايمن أيمن. هينا طالعين مع بعض. انت خرا يا زلمة، ليش تصور؟ ده اسمع عشان طلع كله، عشان طلع كله. كيف يعني الفيديو لما تيجي تحضره؟ دقيقة دقيقة. هيك بدي اقول شوف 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 زي المسلسل. صار نكتة. ايمن. صار نكتة. انا من بعيد قال صوت. اي اي. جيبوا جيبوا طيب. ضليت ارقب ساطلها، ضليت ارقب ساطلها، تعبتت المية. اه طيب ما ماشي. ايوه دحك. طيب ما ماشي. طيب ما قديش بدك؟ اي قرف زلمة، تعبي الكاميرا خنان. خرا خرا خنان. اسمعوا لما انت بالله على ربك يا زلمة، استغفر الله العظيم. والله العظيم يا من حلف محلفا فهو حليف على فكرة. هاي مثل يقال او يعني. سلحوف. سلحوف. طب تعال نعمل مقابلة. يلا امسك هذا صورنا. خلص تصيبش شيء، تصيبش. يلا. يلا يلا. أعزائي المشاهدين الكرام. لا لا استنى، هاي بنمثلكم الان يعني terminal بين اثنين دواوين، او يعني تصفية حساب بالاجنبي بالعربي. شو حبيبي؟ يلا. شو بشفتك؟ شو ابو ابو راس، ابو راس يا كبير، روح ولا تزعل. شو سمعت انك جايب ساحة الشباب؟ يا اخي وجايب ساحة الشباب، ربي انت عادي من سيدي اسمع احنا سيدي ديسك ما فهمت انا. انا اقول لك قصة. سيدي دي دي اسمع اسمع، لا تمد ايديك ولا عبالك. عروس سلاحف. اسمع حبيبي، ممكن نموت وخليها بكوشة. حبيبي الموس تبعي اذا منفتح ما بنضبش الا تينطعن 6 7 at least يعني. انا عمو ماليش انا ما بفهمش بالفصايل. ماشي عمو عم من عم من المافيا. هات خلينا نصور فادي هو يرد على تليفونه. ها دائما برنوا عليك وبفصلوا. انا بفصل. انت بتفصل؟ انت انا بفضل يعني. انا بفصل يعني بسبير. مرات خلص تصور صور نار. هون العاشق الولهان. هاي سيارة شو اسمك انت؟ ابراهيم علاونة. بنورجيكم فرق فرق مي. هون السيارة. هونداي، هوندا، هوندا، sorry. هوندا افانتو. بدك تسوي مش عارف. نعرف شو نعمل. مش عارف انت شو رايك؟ انت شو هاي؟ اذا ضلينا في اسكال. ايه؟ في اسكال. ما هو فيش نت. بس شو بدي ادرس انا، عرفت؟ فيش نت. انا اصلا بستنى فادي ابن عمي اصلا اتليت. مين فادي؟ ابن عمي. طب بدنا نحضر المباراة مع فادي يا زلمة، مين فادي؟ تروح بيت بدون؟ شو هذا بدون؟ ها؟ يانكو غدا. كيف بدون؟ وانا كنت لا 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 عادي يا زلمة، شو هذا؟ ما انت بدك تدرس. احنا بنمضيها طاشين اذا مازن، علينا. مازن. انت قديش بدك تخلص؟ قديش بدك تخلص؟ في عندك نت؟ في عندك نت؟ لا عندك نت؟ اخوك بالدار؟ شو اللي بتقول؟ اخوك بالدار؟ صور شو حاط ايدك. تعال خلينا نطلع على الاثار. اسمع فادي، طب خلص خليها لعد ليوم ثاني. بيت هون يوم ثاني. ها؟ من بيت هون يوم ثاني. شوف شوف تعابير وجه فادي لما نقول له بدنا نبات عندك يا فادي. شو؟ تعبير وجه مش طبقات صوت. فادي بطلنا نبات عندك. يلا bye. زنخ من يوم يومك. bye اربد عمان. أنا زنخ من يوم يومي. السيارة بتطلع نار. السيارة بتطلع نار. والسيارة بتطلع حجار كمان. أو الجنينة بتطلع جنينة. الجنينة بتطلع الجنينة. الجنينة. لا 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 لا. وسخوا العجال. اسمع تعال وصل.